في كل مكان أهلا ومرحبا بحضراتكم وميعادنا كل جمعة في دقيقتين. النهاردة جايب لكم برنامج لطيف وجميل بينزل على تليفونات الأندرويد والتليفونات الآيفون أو التليفونات اللي شغالة بالآي أو إس، وفي منها برضو بيشتغل على التابلت وبيشتغل على اللابتوب الكمبيوترات يعني. البرنامج ده هو برنامج كانفا، ويمكن هو معروف جدا وبالذات للناس المطورين او الناس اللي بتعمل محتوى او الكرياتورز عامه، عشان يقدروا يعملوا الصور المصغره اللي بتتحط على اي فيديو هم بيرفعوه على القناه وبيعرضوه على قنواتهم. مش بس كده كمان، لا، وبيعمل كمان صور كمان للتيك توك والانستجرام اللي عايز وخلافه. البرنامج ده باشتراك، وفي نفس الوقت تقدر تستفيد بيه في حاجات معينة ملهاش فلوس او ملهاش تمن. طيب انت بتنزله ازاي؟ او عشان نخش بسرعة عشان الوقت ما ياخدناش، البرنامج عبارة عن ايه عشان نشوفه. لو انت عايز تنزله هنخش على الابل، اسف اللي هو الاندرويد ستور، وهنخش ادي كانفا اهوت، ادي البرنامج اول واحد فوق، ده البرنامج بالكامل اهوت، واحنا هنفتحه دلوقتي، انا منزله عندي، وهنشوف مثلا، هنفتحه اهوت. هنا هو جايب لكم السلايدز او النماذج اللي تقدر تشتغل عليها، وطبعا في منها اللي مدفوع وفي منها اللي مش مدفوع. هنا ديزاينات معينه او ديزاينز معينه، موبايل، فيديو، انستجرام بوستس، يور ستوري او الستوري اللي انت بتعملها، اللوجو لو عايز تصمم لوجو، بوسترات لو عايز تعمل بوسترات، والفيسبوك بوستس. وانا عشان بستخدمه فبستخدمه في اليوتيوب ثيبنل او الصور المصغره لليوتيوب. لو انا مثلا دخلت على السي اول، هنشوف هنا مجموعة نماذج، في منها اللي مدفوع اللي هي جنبيها مكتوب ال اي، زي اللي انا دايس عليها دي، اللي هي دي للبيع، ال اي بيد، دي بتدفع لها. وفي عندنا اللي مش مكتوب لها، ودي تقدر تستخدمها مثلا وتصمم منها. انا مثلا اخش مثلا على حاجة احنا ممكن نستخدمها مثلا زي دي، وعايز اصمم ليا صورة مصغرة احطها كصورة للفيديو اللي انا هعرضه عشان الناس لما تشوفه تقدر تستخدمه. ادي مثلا الصوره اهي المصغره هو جايبها لي. انا ممكن بقى اغير هنا، مثلا اغير الصوره من الجاليري عندي او اختار. هنا الكلام، لو انا عايز انسق الكلام وعن طريق تحت الفونتس ان انا اغيرها او اغير الفونتات عامه. نفس الكلام، عايز اغير الصوره الكبيره اغيرها. وخلافه بقى في الحاجات دي، اي حد منكم بقى يخش بقى ايه ويبتدي يجرب ويبتدي يشوف بنفسه الحاجات دي. ما عجبتكش مثلا الصوره دي، برجع تاني واشوف صور تانية، اخد مثلا اللي مش مدفوع ليها مثلا حاجه زي كده. وعلى فكرة الصور دي حاجات حلوة قوي، والصور دي بتبقى مطلوبة، او الديزاين دي او التصميمات دي بتبقى مطلوبة وبتلفت النظر كمان على اليوتيوب، او اللي لسه داخل جديد على اليوتيوب وعايز يصمم من كانفا، او يصمم اللي هي الصور المصغرة دي. دي برضو مثلا حاجة، مثلا ادي مثلا دي الصورة، عايز اغيرها من تحت هنا من ريبليس. لو انا عايز اغيرها احط، انا بالنسبه لي عشان المحتوى بتاعي خاص بيه التكنولوجيا، فبحط اي صوره بتاعه الفيديو اللي خاصه بيه، سواء موبايل او سواء اي حاجه اللي انا بستعرضها. هنا مثلا عندي مثلا الكلام، دي الفونتات، بغير السايز بتاع الفونت، بصغره بكبره زي ما انتوا حضراتكم شايفين. الالوان، بغير الالوان مثلا كده. وفي ميزه حلوه قوي، هو شايف الصوره فممكن يخليني اجيب لون شبه الصوره بالظبط او مقارب للصوره زي اللي موجوده هنا اهي. مثلا ادي البني، ادي الرمادي، الجراي، وادي ايه الصوره بتاعت اللي انا محطوطه دلوقتي. لو غيرت الصوره بيجيب لي برضو الوان ممكن تتوافق مع الصوره والنموذج اللي محطوطه. دي حاجه حلوه قوي تقدر برضو انت تستخدمها. عشان ما اطولش عليكم، عشان احنا دخلنا في 4 دقائق او 5 دقائق تقريبا، وانتوا عارفين هي المفروض كل جمعه في دقيقتين، بس مش مشكله عشان حضراتكم تعرفوا البرنامج ده. ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس. ومرحبا باستفساراتكم وهنرد عليها على طول بخصوص البرنامج ده او اي محتوى عندنا في القناة. شكرا، وسلام عليكم.